عسلامة يا جماعة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سيري لاوس بيلدونغ من الاخر. في الحلقة هذه باش نحكيو على لاوس بيلدونغ نمرو 9. شنو هو لاوس بيلدونغ هذه؟ شنو هو البوزيتيف نتاعها؟ شنو هو النيجاتيف نتاعها؟ وبيان سور والاهم من هذا كل قداش الخلاص نتاعها، وزادا نشوفوا شنو هو المجالات اللي تفتح لك بعد. وبيان سور في اخر الفيديو ثم كالعاده نصايح للناس الكل. ما تنساش اذا تحب تتابعني على الانستغرام اهو لهنا، اذا تحب زاد تسالني اي سؤال اسالني على الانبوكس نتاع الباج نتاعي اهو لهنا. واذا تحب تدعمني برشا انشر الفيديو خاطر برشا ناس تلوج على لاوس بيلدونغ ما نجمش نوصل للناس الكل، مي انت تعرف اصحابك واصحابك يعرفوا اصحابك، دونك كي تبارطاج الفيديو هكاك يوصل اكثر لبرشا ناس، وتعمل سبسكرايب في الشانل باش نعرف ديما شنو هو الناس تلوج وشنو هو المحتوى المطلوب. لاوس بيلدونغ اللي باش نحكيو عليها اليوم اسمها سوسيال فيرزيشرونغ فاخ انجشتلتا. ما طولها يا معلم والله راس صاحبي طويله. وباش تفهموا شنو هي نبداو ديما نعملوا طلع على جوجل باش يساعدنا ويقول لنا شنو هي بالعربي. ايبا كي جينا نترجموا فيها نلقاو انها كاتب ضمان اجتماعي. لاوس بيلدونغ هذه تدوم نورمالمون 3 سنين، مي ثم بوسيبيليتي كبيره فيها باش انك تصغر لاوس بيلدونغ العامين ولا عامين ونص، كان انت ذكي صاحبي ولا كان عندك قدرات خاصه ولا فيسا تتعلم. دونك ان شاء الله الناس كلها كاكا ديريكتومون راك تنجم تصغر لاوس بيلدونغ هذه المده اقل من 3 سنين. في اللاوس بيلدونغ هذه في اول عام تخلص 1050 وفي اخر عام توصل لخلاصك 1230. لاوس بيلدونغ هذه هي توسكي استشاره خاصه بالتامينات في مختلف المجالات، بمعنى انه انت بار اكزومبل تنجم تقدم استشاره خاصه. الانسان جاي يسال على تامين اسكو لازم ولا لا، اسكو بار اكزومبل يستحق التامين هذا هو كي باش يكبر ولا لا، واسكو التامين هذا يوالم الحاله اللي هو فيه ولا لا. التأمينات هذه باش تهتم جينيرالمون بمجالات متعددة كما مجالات الصحة، مجالات التقاعد، مجالات بار اكزومبل الحوادث، ومجالات حاجات اجتماعية داخل المجتمع. لي كريتير اللي ركز عليهم اللي باش يخدمك هما يتقسموا لجزئين: جزء هارد سكيلز اللي هما الماتيماتيك، اللونغ بي 2، وعندك فهم واستيعاب للقانون، والبارتي سوفت سكيلز اللي هو تنجم تكومينيكي وتقنع وتفسر بار ديتاي اي حد جاي باش يسالك على استشاره. في اللاوس بيلدونغ هذايا ثم دو بارتي ديما تيوريك وبارتي براتيك. في البارتي تيوريك راك باش تعلم حاجات على القانون الالماني جينيرالمون في التامينات الصحيه، وباش تقرا كلكو فوا على التامينات الصحيه في المانيا، شنو هو القوانين نتاعها، شنو هو الحدود نتاعها، قداش لازم تعطي الحد مثلا قاعد يستعمل في التامين باش يخلص اكسيتيرا. في البارتي براتيك باش تتعلم زاد حكايات تبع الانفورماتيك. علاش؟ خاطر ثم سوفت وير بارتي برنامج تستعملوا كل شركه خاصه ولازم تتعلم به انت. علاش؟ خاطر هذاك وقت يجيوك لي كليون باش تحاول تنقلهم بار اكزومبل من اسيرونس قديمه لاسيرونس جديده، تقيد لي دوني نتاعو. دونك كل شركه كما قلت راهو عندها السوفت وير نتاعها والبرنامج اللي باش تتعلم عليه. الحاجه البوزيتيف في اللاوس بيلدونغ هذه نهار تخدم انه راك باش تخدم في وسط بيرو بساعات محدده ابارتير بار اكزومبل من 9 ل 6 ولا من 8 ل 5، تو ديبون من كل شركه. اما نهار السبت جينيرالمون ما تخدمش، دونك هذاك ستان كادو. وبالنسبه للحاجات النيجاتيف انه توا نحكيو على المانيا قاعده تحول بطريقه كبيره للاي تي ولتوسكيه ديجيتال، وثم بليزيور سيرفيس توا يقدموا هالخدمه هذه ديريكتومون بالاي تي والديجيتال، معناها ما تستحقش الاستشاره نتاع انسان باش تختار. الحاجه اللي تخلي المارشي التوا مازال ماشي انه ثم برشا ناس كبار في المانيا، كبار في السن بيان سور، ودونك يستحقوا ديما يحكيو مع عبد فاس فاس ويفسر لهم واحده، مش كيما لي جون اللي قاعدين يجيو والمهاجرين توا هذوما قاعدين يستعملوا ديما في الانفورماتيك باش يلقاو التامينات الصحيه اللي هما حاجتهم بها. نجيو الاهم نقطه واللي الناس كل تستنى فيها اكيد، اللي هي دونك تخلص جينيرالمون بروتو من 2300 ل 2800. اذا تحب تعرف قداش بيجيك الكونت ثم فيديو لهنا فسرت فيه كيفاش نجم تعرف اكزاكتومون شنو هو اللي بيجيك في الكونت، وتحسب وحدك تعرف النت اللي بيجيك في وسط الكونت وشنو هو الفرق بين البروت والنت في المانيا. من الابواب المفتوحه اللي تنجم تحلك اترافير لاوس بيلدونغ هذه هو انك تنجم تعمل بيتريبس فيرت اللي هي حاجه تابعه توسكي اعمال وتنظيم الاعمال. الحاجه الثانيه انه تنجم ديريكتومون تخدم في اي شركه. وثالث حاجه واللي هي الاخيره انه عندك شانس تنجم تكمل تقرا في المجال هذايا نتاع لي زاسيرونس وغيره في وسط يونيفرسيتي. بالنسبه لأنا واكثر ناس يخلصوكم في الدومين هذايا نلقاو الاوكا اللي هي واحده من لي زاسيرونس الكبيره في المانيا في توسكي اسيرونس دو مالادي، ونلقاو بعدها زاده الغندن فيرسيشرونغ اللي هو تامين التقاعد بعد ما تكمل خدمتك، ونلقاو زاده اتيكا. نصيحه تلقى زاده بيان سور تو لي اسيرونس مالادي نتاع الشركات الاخرين الكل. سينو اذا تحب راهو زاده دويتش بانك يخدم في الدومين هذايا.
هكا نكون وصلنا لاخر الحلقه. ان شاء الله الحلقه عجبتكم، حطيت فيها لي ديتاي اللي تابعين. الا وسبيد لونج هذيا، اذا عندك اي سؤال ما ننساش تسال في الباج لهنا. اذا تحب تتبعني وتدعمني اضغطك البوتون لايك اللي هو اللوطه نورمال في الفيديو راهو. واذا تحب زاده تساعدني برشا، نفرح برشا كان تضغط على السبسكرايب وتبارطاج الفيديو باش الناس الكل تستنفع واصحابك تستنفع. هكا نقول لكم تشاو يا جماعه، ميرسي اللي تابعتوني للاخر، وان شاء الله الحلقه القادمه تكون مشوقه اكثر وفيها برشا سوربريزات.